friends and welcome to another episode of English with Imane. السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة من سلسلة English with Imane اللي هي سلسلة غادي نتعلموا فيها جميع اللغة الإنجليزية. هذاك الشيء علاش بغيتكم تابوناو في هذه القناة باش يوصلكم كل مرة فيديو جديد. اليوم إن شاء الله غادي نتعلموا the alphabet. Shall we start? Yes, we shall. The first letter that we're going to start with is A. بحال في كلمة apple اللي كتعني تفاحة، أولا كلمة aunt كتعني خالة، خالتي، my aunt. تاني حرف اللي هو يا B بحال في كلمة beard، beard اللي كتعني لحية، أولا في كلمة black اللي كيعني الأسود، اللون الأسود. دابا ندوزو الحرف C car، قولوها معايا car، أولا في كلمة circle اللي كتعني دائرة. دابا غادي ندوزو للحرف D بحال في كلمة day ولا كلمة door. دابا غادي ندوزو للحرف eraser كتعني ممسحة، أولا كلمة ears. دابا الحرف F بحال في كلمة flower اللي كتعني وردة، أولا في كلمة far اللي كتعني شي حاجة بعيدة عليا. The camera is far away from me. دابا غادي ندوزو الحرف G بحال في كلمة guest، قولوها معايا guest، أولا كلمة gift. I gave my friend a gift، أنا عطيت لصاحبتي هدية. دابا غادي ندوزو الحرف H اللي بحال في كلمة home. This is my home، أولا في كلمة here اسمع. دابا غادي ندوزو للحرف I بحال في كلمة ice، أولا كلمة into. دابا الحرف J joke اللي كتعني الدعابة. I am wearing a jacket and a pair of jeans. دابا غندوزو للحرف K بحال في كلمة kid. I am a kid in a candy store. هاد الجملة هادي كتقال فاش كيكون شي واحد فرحان بزاف، بحال شي دري صغير ديتي الحانوت فيه الحلوى. دابا الحرف L بحال في كلمة lady mind اللي هو العقل. niece نطقوها معايا niece اللي كتعني الحفيدة ديالي my niece. Now the letter O كيف حال كلمة open أولا في كلمة outside كتعني برا. paper this is a paper، أولا في كلمة phone اللي كتعني تليفون. دابا الحرف R rise اللي كتعني شي حاجة كترتفع. the sunrise أولا كلمة rice كتعني الروز. الكلمة الأولانية كتنطق شوية بحال الكلمة الثانية rice. Now moving on to the letter S بحال في كلمة sit اجلس sit. say اللي كتعني قل. Now to the letter T let's talk tomorrow over some tea. talk tomorrow and tea. هاد الاكسبريشن ديال قولوا let's talk over something كتعني يلا نهضروا وحنا كنديروا شي حاجه. let's talk over some coffee مثلا. عندنا you بحال في كلمه unique شي حاجه اللي مميزه بزاف تنقولوا ليها unique، اولا في كلمه umbrella فاش كتكون الشتا كتصب تنديروا المظله اللي هي umbrella. V بحال في كلمه volume اللي كتعني الصوت. if you say turn on the volume please هي زيد شويه عفا في الصوت. اولا في كلمه veil هذا اللي لابسه انا سميتو الفيل. this is a veil. ما بقى لينا والو، قربنا نساليو. W بحال في كلمه wrong كتعني خطا. now to the letter X. هذا الحرف هذا ما فيهش كلمات بزاف صراحه، فيه كلمات بزاف ولكن صعبين شي شويه في النطق. انا اختاريت لكم جوج ديال الكلمات اللي شي شويه ساهلين في النطق، بحال مثلا زيرس اللي كتعني واحد السنجاب كيعيش تحت الارض
only in Africa. فقط في أفريقيا. وكاينة كلمة زوشا. زوشا هي واحد لا لونغ كيهضروا بها في واحد المنطقة في جنوب أفريقيا، فقط في جنوب أفريقيا فين كتكون هاد اللغة هذه. واي بحال في كلمة young اللي كتعني شباب أو لا صغار. This year I am going to learn English. في هاد العام أنا غادي نتعلم اللغة الإنجليزية. And finally the last letter is Z. We can find zebras in the zoo. يمكن لنا نلقاو الحمار الوحشي في حديقة الحيوانات. واخيرا وصلنا لختام الحلقة. كنتمنى انكم تكونوا تعلمتوا معايا the alphabet today وتكونوا تعلمتوا معايا معلومات وكلمات جديدة. حتى المرة الجاية ان شاء الله. See you next time.